والإكرام من أعلان الإسلام يا ذا الجلال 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 والإكرام من أعلان الإسلام يا قوي متين بزر الظالمين يا قوي يا متين بزر الظالمين يا قوي يا متين بزر الظالمين أسأل الله مسلمين ثواب الله ثواب المؤمنين أسأل الله مسلمين ثواب الله ثواب المؤمنين أسأل الله مسلمين ثواب الله ثواب المؤمنين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يعطي ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يعطي ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يعطي ويرحم أستغفر الله والخطايا أستغفر الله والخطايا أستغفر الله والخطايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله والخطايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله والخطايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عن أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرة أمهات المؤمنين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفي برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس والناس فبين روح سيدنا حبيب شفيعنا ورسول محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى وصحبه وسلم وذريته وآل بيته إلى رسول الله إلى الله من عيسى وسلم وقل أن الله يعلم الجنات في الجنة ويقص المثوبات والدعاء والسلام يأخذنا بجاهه وينفعنا به ويعين علينا ببركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفعات من الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا غفران الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين البشر والسلام محمد بن علي وآله وصحبه الرحيم وجميع سادة آله بعلمه وأن الله يعلم الرجال بالجنة وقسم المثوبات وضعف السنتين ويقظنا بجاه ما ينفعنا به ويعين علينا ببركاته وأسرنا عنه المعلوم ونفع بالآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين البين أروى سائر الصبح أينما كانوا
وحلت أرواح من مشارق الأرض ومغاربها إن الله يعلي درجات من الجنة ويكثر الزباد ويوقع المحسن ويقولون بجاههم وينفعنا بهم ويعين علينا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومنا ونفعات من وآخر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفإلى روح سنع سنع روح وقل العشر وقل العباد والبر والحمد والحمد لله من العالمين حدد وصل يقول إن الله يعلي درجات في الجنة ويكسر الزبائن ويضاعف حسناته ويفوزنا بجاههم ويفوز بهم ويعين علينا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعات من وآخر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا عليهم والبين أرواحك من عبادنا الصالحين ووالدين المشركين في الدين وذوي الحقوق علينا ومن أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا أجمعين إلى أرواح الأموات المسلمين ويبين أن الله يغفر لهم ويغفر لهم ويشفر الله ويجب الشمل على الهدى ويعلم العلم ويجعل الخير ويسمعه وشرا ويكفينا وأن بذنب والموت والموت علم قريب أو بعيد ويرحي يسعى ويغفر ويبطل ويعطي كل سر منا من نفسه ورسوله علينا بالعارفين ويطلبون من رسول الله أن يعفي ويعافي لحمنا النبي سيدنا صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة نعوذ بك من سخطك والنار. عالم الذر منا لا تأتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزقنا. يا عالم الذر منا لا تأتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزقنا. يا عالم الذر منا لا تأتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزقنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم من أمته. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل جزاء من أمته. يا الله بها الله بها يا الله بها خاتمة يا الله بها أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وأصحاب الحقوق الواجبة عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم وسيدنا عبد الله بن عبد العال وسيدنا هشام بن سالم وسيدنا احمد بن محمد بن هشام وسيدنا عمر بن عبد العطاس وسيدنا علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الله بن علي الحداد والحبيب عبد بكر بن عبد العطاس
الأروج من سادة آل أبي علمي سمي الأروج من شعب القادر آل الجيلاني شعب العباس عمد وعمد عبد الحسين بن سيد علي أبي الحسن آل الحليب علي بن سيد الأروج سعيد عن سنين ما كانوا مسؤولين إلى مغاربها جميع أولياء هذه البلد وسلائها وخلصهم سيد محمد بن علي أسلمنا المنسى مولانا جليل يسمى وسلم عبد الله البجري كلم بن شيخ أسلام بن هجي إسماعيل ووصل مسلم الأروج على المسيح علي بن شيخ بن سمن جليل وصل مسلم الأروج ورب زيني بن عبد الغني بسم الله الرحمن الرحيم الحبيب علي بن محمد بن سيدنا عن والده وأولاده وأزواجه ومشايخنا وسلم القرآن بسم الله أرواح مال مشايخنا ودرك علينا نحن المجد أمرنا إن الله يدعو ويعين على العلم بركاته مع أسرارهم وأنوارهم وعلم ذنب بن وأخبر الله الكريم أن يرزقنا الفتوح والمن ورزق وثبت الناس ولا هذه إلا خلق النبي الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الذين أنعمت فيا أيها الراجون من شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يخطب صلاة يقظة ومناما صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صل على محمد أشرف بدر بالكون أشرف يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أفضل من ذغى حقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على
بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قوي سلطانه الوادي برهان المقصود بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطبع علينا علما وبسط له من بعض المنة ما جرت به في أقداره القسمة أرسل إليهم أشرف خلقي وأجل عبيدي يا رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المجد الذي تقرب به المنان وما
فوض هذا الفوض الذي برز برحمة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود اعترف بوجودها الوجود وطرد بعد العوالم بتراز التكريم. اللهم صل وسلم وبصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بقدسه الواسع يجلي القضاء بالنشار وضيف القريب والشاسع وله الحمد الذي لا تنعس أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان كما بمصر قصام قلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. هذا قلب سرور قد تولى بحبيب جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لا حزن العيون في مجتلت بشرا كاملا يذيع الضلالا وهو بفوق علم رفعة بشؤون وكمالا سبحان الذي أبرد بحضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان وما يعجز عن وصف اللسان ويحارب معانيه الجنان إذ تشامل في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور ونبرك من إله الكريم شرفنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فاجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واشرف صلاة وتسليم سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمن الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها من صدور من الإيمان قواعد وتلح على اليقين من ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا على بقوله وفعله والمبلغان الله ما أمره لخلقه من فرده ونبله
عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا نذيرا فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها والتحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية مرد بها بخلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتذكرون صل عليه صلاة يتذكرون صل عليه صلاة يتذكرون صل عليه يمسك من قلبي نور سر تعلقي بي وحبي ويكتب بها بعناية الله في عزبه وعلى آله وصحبه الذين رضوا صوت المجد بقلبه وتبين بنشر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم واشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجاله من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي ورجاله
وجودك المخلوق عظمتي وإلى أما بعد فلما تعلق إرادة الله بالعلم القديم بظهور أسرار توصيل البشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذ القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت فائدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين من وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون
بالأصنام الكريمة والبطون فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة. هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتجرب في موضع استقراره وموضع خروجه وقد القدر لا زليت بما قدر فظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصص فيه من خصصت فكان مستقر بالأصناف الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة هذا ماضى بعلم شهادة بشرا كالبشر ونور الحي الأكبر نوره وبرق قد علقت عبرة الراكب لهذه الحروف بأن يركب بهذا الأرض ولديه من عدم ذلك النور معروف من كانت الأمثل لا تبي بشر يوصى بذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وتربيحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن أزلني لا تنوي بما أبيض من سر أشرف المخلوقين وما أكرم الله به في مولده القوم الذي عم العالمين وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعين الشوق الأسمع وصام العظيمة ولعل الله يمر بالمتكلم السامع بالمتكلم السامع ولعل الله يمر بالمتكلم السامع ويقول في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النوع. اللهم صل وسلم وشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن القلم أن يكون وهو كنوي الأنامل بما استفاض من صفات هذا العبد المقوم الكامل والشمائل التي أحسن الشمائل وأناس أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن الحبيب من أخبار وآثار يتجرب بكتابا والملك القص وتتنسى بعدائك السماع والأبصار. قد بلغنا بالحديث المشهور أن أول شيء خلق الله والنور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق ورد في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بذاته عن جابر عبد الله رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن كل شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالنور. وقد رد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا أول النبيين من الخلق وآخرهم للبعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. فلما كانت السعادة الأبدية لا ملاحظ خفي اختصر وشاهد بالبرية بكمال الخصوصية واستودع هذا النور المبين أصلاب بطون من شرفت من العالمين. ونقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل زيادة العلم القديم إلى ما أخذ من تكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي بالمخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فضل عبد الله فرق إلى مريم وتواشى بمعنة الله محافظة على أكيان ذرة وصونها. وحملت من رعاية إليك ما ورد عنه حلو خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى برى شرف
بعد الشهر من حمله وقرب ظهور ذي العالم الشهادة إذا مسنا على اليد العالم بيوض وضوض والنشر فيه آثار مجد سميم. اللهم صل وسلم وشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الروح الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ربي خلق طه
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه درة المكنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب جهور إشراق هذا السراج والعيون متصيفة إلى بروجه متشوقة إلى دقة جواهر كنوجه وكل دابة لقريش نطقت بفصل العبارة أغلت بكمال البشارة وما من حمل حملت في ذلك العاب إلا تتهم لها بغلام من بركة وسعادة هذا الإمام ولم تجد الأرض والسماوات متضمحة بتر الفرح من حرمة أشرف البريات وبروجه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقه في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بعد التكليف وبسط في العالم الكبير مائدة تسريف وتعظيم ببروج هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة سيدنا ونبينا محمد الرب الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحيناك ربا وانوتهاج الحبيب علت السماوات والأرضون وانبهن بترهيب وامطر الوجود لله على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المستور ليبرج نور كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفج الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدرهم عنده وجهه تأنيسا لجنابها المصعود ومشاركة لها فيها جسمات الممدود فحضر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا وما هما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور العمود ورج الحامد المحمود ولله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
حبيب
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته متون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق الحسن واللفظ المحتوي على المعنى الجاز. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها ورائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العجيب. فحسن مثلي أن أمسك علة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخلق كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم صلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه فينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي علي يعلم علم اليقين. النبي علي يعلم علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلوات عليه. النبي صلوا عليه
آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظر بكر من دراري الأوصاف محمد وقولا توجهت إلى الله متوسلا بالسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سامي مشهورا فعلي في محمودا ويكتب عامل في الأعمال المقبولة والتوجه بتوجه الخالق والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه يتوجه الأمل فنود الله بلا على باب عجل وحجر المدغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بعشر وسل لديك سلم رأس عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمر رسالة العالمين أن تصلي وتسل على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك ومن سر وعامل راد دعوتك في كل موضع وموضع قرب ومظلم واسع دان بعبادك وزيكون الشريك اليدي بالدان سيف كونين عجر بالتقوى العبد المأمون بالخالص الموصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرتك ربي من أبابي. اللهم إنا نقل منك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلبات بجميع رعاية وحسن وقاية وأن تبلغنا من شرف القرب إليك بإله الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في عطرة هذا الحبيب من الحاضرين وفتنا في طريق اتباعه من السالكين وليحقق من المنفعة لعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أتبعنا وخاصة فلا تغرمنا وسنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن نقابل المسلم منا بغفران أن نقابل المسلم منا بغفران أن نقابل المسلم منا بغفران والمسلم الإنسان وسائل بما والمؤمن بما من دجمن وصلاة الأبي والضرباء والله عنا ببركته وشرف جد أولادنا ووالدينا على كل أولنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن جميع الجهاد والمرايات من جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة. واكشف اللهم قربة المقروبين وقضي دين المال واغفر للمؤمن وقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك كلهم اجمعين واكبش الموضع والظالم واجعل من واصل على بولد الحق بجميع النواهي والاقطاب وبداية من عندك ونصر على العالين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب برأس جميع الملايا واجعلنا يا رب برأس جميع الملايا واجعلنا يا رب
من أصل جميع البلايا ومن النار من الذنوب والخطايا ومن العمل بالطاعة وسبق من القائمين من يتوفنا يا الله فتوفنا مسلمين ومن واختم لنا منك بالخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب على آله وصحبه إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم يا الله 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 يا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سيدي بن مديدي بن عبد الله وسلم بن عبد الله ثم رمي بنت تيسم كلمة بنت تكنو مسلم مديدي عبد الحارث أمينة بنت أبي بكر مركمي بن نمري أجرينا بن هيج سبران بسم الله اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الذي يشفع عنده إلا بإذنه من بين عليهم وخلقه ولا يشهد عنه إلا بما شاء وسع كل شيء الله ولا يسمى وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد الذي يوسوس في الجنة والناس. آمين يا الله.
أجمعين اللهم أجل واغفر واهدي وبلغ وتقبل وما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بل وروى المسلمين عليه وسلم وزن أمين ورسل وكل الموصى والقرابة والتابعين وتابعين إلى يوم الدين من أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقل في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمسألة الصوفية المحققين أولياء وثوابا مثل ذلك مع مزبرك وإحسان إلى أرواح من كان تلقاها هنا بسنة مولانا من ذلك من أجل من أرواح والدينا وشيخنا وهو معلم الحقوق علينا أجمعين إلى أرواح جميع المؤمنين من المسلمين والمسلمات خصوصا الروحي سيد بن مديدي بن عبد الله بسري الشام بن مديدي مصطفى بن عبد الله سمر بنت تسنون كلمة بنت ستكنو مسنة بنت مديدي سيد ميمونة بنت عبد الحارث أمينة بنت حجي بكري مركني بن لمري حجي ريناني بن حجي سبران وصول وقرهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم من خلهم واجعل الجنة مأواهم مثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل بدعا لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة من النار وبراءة من النار وسلامة لهم من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان لا تجعل قبورهم قبرا وبرنا اللهم ادخلهم الجنة بغير حساب بشفاعة رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadratul Mukarramin yang sama-sama kita muliakan, para habaib wa syaraib, anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita doakan kepada beliau-beliaunya dimanapun beliaunya berada, semoga dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dikabulkan segala hajat-hajat beliau, dan senantiasa membimbing kita untuk dapat mencintai kekasih Allah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama pula kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama dimanapun beliaunya berada. Kita doakan pula semoga guru-guru kita, para ulama kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala fitnah, daripada segala bala musibah, dan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan senantiasa mampu membimbing kita agar dapat melaksanakan syariat-syariat agama Allah Subhanahu wa taala, dapat melaksanakan takwa kepada Allah, menjalankan perintah Allah, menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula yang sama-sama kita hormati ketua RT di lingkungan Masjid Majelis Ta'lim At-Taqwim, dan juga kepada tokoh-tokoh masyarakat, tetuha-tetuha kampung, Bapak Ibu, para jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik, nikmat dan hidayah kepada kita berupa nikmat iman dan Islam, nikmat umur, kesehatan, kesempatan yang kita bersama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini. Bersama-sama kita duduk di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa taala untuk memuji, membesarkan, mengagungkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud mahabbah, kecintaan kita kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena inilah salah satu jalan kita mahabbah kita, jalan kita mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kemudian dengan berkat mahabbah kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan keridhaan Allah dan curahan rahmat yang banyak daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin.
Salawat serta salam senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para pengikut beliau, para umatnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah majelis ta'lim at-taqwim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, khaslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil muslimin. Bersabda junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada dua perkara yang paling utama, tiada ada tandingannya, yakni yang pertama beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua adalah memberikan manfaat untuk orang-orang muslim lainnya. Rasulullah SAW memberikan pesan kepada umatnya. Rasulullah SAW memberikan pesan kepada orang-orang muslim, wabil khusus kepada kita yang hadir di saat ini, bahwasanya dua perkara ini patut kita renungkan, patut kita amalkan. Di mana dua perkara ini kata Rasul paling utama, tidak ada tandingannya, yaitu beriman kepada Allah dan memberikan manfaat untuk orang-orang muslim lainnya. Beriman kepada Allah sudah kita yakini, kita sudah tahu beriman kepada Allah, beriman kepada janji-janji Allah. Tinggal lagi bagaimana realisasi kita di dalam hidup dan kehidupan kita ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, hal jazaa'ul ihsan illal ihsan. Bukankah perbuatan baik itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan pula. Di dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, man 'amila sholihan min dzakarin aw unsa, man 'amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa beramal soleh, beramal baik dari golongan laki-laki maupun perempuan, padahal ia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti orang tersebut mendapatkan kehidupan yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan baik pasti dibalas Allah dengan kebaikan. Perbuatan buruk sebaliknya juga dibalas dengan keburukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tinggal bagaimana kita merealisasikannya di dalam hidup dan kehidupan kita. Kita di sekeliling kita ada yang membutuhkan bantuan kita. Selama kita mampu untuk membantu meringankan mereka, kenapa tidak? Tidak dengan uang, dengan tenaga. Tidak dengan tenaga, dengan pikiran kita. Kenapa? Sebab modalnya karena kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap perbuatan baik akan mendapatkan nilai di sisi Allah. Tidak di dunia, disimpankan Allah Subhanahu wa taala di yaumil kiamah kelak nanti. Begitu pula kita melakukan amal keburukan, akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala keburukan tersebut. Kada dapat di dunia, di akhirat kini dibalas Allah Subhanahu wa taala. Ini modalnya kita beriman kepada Allah. Dunia adalah merupakan tempat di mana kita bercocok tanam amal kebajikan, dan di yaumil akhirah kita akan memanen, kita akan mengambil buah, memetik buah daripada apa yang kita tanam di dunia ini. Oleh karena itu, pada malam hari ini kita biar kemudian daripada kada sama sekali. Jadi kita ada sedikit duit, ada sedikit harta apapun, kita donasikan untuk membantu saudara-saudara kita di Kalimantan Selatan. Ada aja kita yang membawakan. Nah, kita kirimkan berapapun yang kita dapatkan untuk meringankan saudara-saudara kita. Kenapa? Karena saudara kita yang beriman ini, al-muslim wal muslim kal jasadil wahid. Orang muslim satu dengan muslim lainnya laksana satu batang tubuh.
di mana tubuh ini bila mana ada satu anggota yang sakit, maka ikut sakitlah anggota yang lain. Contoh, gigi aja pian, sakit gigi, sebuting aja giginya nang sakit. Oma pian ngalih bana tepang baba makan ngalih, orang bapandir nyaring sarik, orang ada siapa nyarikan juga. Kucing aja kan pian miau miau di hadapannya sarik siden, sepak siden. Makanya kucing du di hari lain-lain hari betunduk permisi Pak Jila permisi. Kenapa? Sarik-sarik panyarikan siden. Apalagi ditambah sakit gigi. Itu artinya menggambarkan bahwa setiap ada anggota tubuh kita yang sakit, maka anggota tubuh yang lain pun ikut merasakan sakitnya. Itulah gambaran bagaimana al-muslim wal muslim kal jasadil wahid. Orang muslim dengan muslim lainnya yaitu seperti satu batang tubuh. Itu gambarannya seperti itu. Maka kata Rasulullah SAW, ada dua hal yang paling utama tidak ada tandingannya. Pertama, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dasarnya adalah keimanan kita membantu orang lain karena kita beriman kepada Allah. Relawan tuh kan dibayar aja. Relawan tuh kan dibayar. Bukan berarti itu nya kada ada harganya, bukan berarti kada berharga, tapi ngalih bana menilai apa namanya jerih payahnya itu kada ada nilainya, kada sanggup menilai saking tinggi martabatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah memberikan manfaat untuk orang muslim lainnya, termasuk tadi memberikan manfaat, memberikan santunan, baik berupa artinya harta benda atau melalui tenaga atau melalui pikiran. Nah, semuanya itu adalah membuktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang bapangkat dengan pangkatnya, nang baharta dengan hartanya, nang baduit dengan duitnya, ada duit dengan pakaian-pakaiannya bisa membantu meringankan beban saudara-saudara kita. Rasulullah SAW bersabda, man asbaha la yanwi zulma ala ahadin ghufira lahu ma jana, wa man asbaha yanwi nusratal mazlum wa qadha hajal muslim kanat lahu hajjatin mabrurah. Rasulullah berpesan kepada kita sebagai umatnya, barang siapa kata Rasul yang berpagi hari dengan tidak berniat menganiaya kepada seseorang, maka Allah ampuni dosanya yang dia perbuat. Barang siapa berpagi hari dengan berniat menolong orang lain yang teraniaya dan melayani kepala orang muslim lainnya, maka pahalanya seperti pahala haji yang mabrur. Allahu akbar. Ujar Rasulullah, barang siapa berpagi hari, artinya dalam kesehariannya, dalam kehidupannya. Pagi hari itu orangnya hidup. Kalau kada bangun-bangun lagi guring, kada si bangun lagi itu guring sasakali ngarannya. Nah, dalam kehidupannya itu inya baniat baisukan baniat kada hendak menganiaya orang lain, apapun profesi kita. Nang pedagang bangun baisukan berdagang dengan syariat agama Islam, kada hendak membunguli kepada pembeli. Ya kayak ibarat mengurangi takaran, timbangan, ukuran. Kada ada niat ini hendak semata-mata hendak membantu melayani para pembeli. Begitu pula profesi yang lain, petani kah? Di sawah kada mengangkat, mengambil batas tanah ampun tetangganya dan nang dihiganya, supaya apa? Orang lain kada merasa rugi. Apapun profesi kita, tidak boleh kita menganiaya, mencelakakan, merugikan kepada orang lain. Maka ujar Rasulullah SAW, orang yang di pagi harinya tidak ada niat untuk mencelakakan orang lain, maka Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya yang dia perbuat. Nah, Allah berikan keampunan dosa nang inya perbuat. Kenapa? Sebab karena niyatul mukmin khairun min amali. Niatnya orang yang beriman lebih baik daripada beramal. Maksudnya beramal baik juga, cuma niatnya orang beriman aja sudah Allah catat sudah. Hanya berniat di hati. Nah, ini rahmat kemurahan Allah. Baru kita berniat sebagai orang yang beriman hendak melakukan amal kebajikan, sudah Allah tulis satu amal kebajikan. Lalu kemudian bisa melaksanakan satu perbuatan, satu kebajikan, Allah tulis 10. Berniat hanya berniat di hati, sudah Allah tulis sudah 1.
dapat melakukan amal kebajikan, satu kebajikan Allah tulis 10. Sebaliknya berniat buruk lawan orang lain belum Allah catat lagi. Berniat melakukan amal keburukan, awas kina aja bilanya lewat kina aku berniat kina si anu tuh kok halangi lawan motornya kena, halangi lawan anu bambu bemiring bilanya karena bambu ini tedang besar anu bannya rabahnya berniatnya tapi belum dilakukannya, belum ditulis lagi. Oh ternyata kabul juga hajat bilanya lewat motornya kena, awas kina kok halangi lawan bambu bemiring bilanya licin kena kan tadingsir ini roboh rabah kena hanya, maka Allah tulis 1 juga. Melakukan amal keburukan Allah tulis 1 juga. Ini adalah berkat kemurahan Allah terhadap umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian waman asbaha yanwi nusul mazlum, barang siapa berpagi hari inya hidupnya di waktu paginya berniat menolong orang yang terzalimi, menunaikan hajat orang muslim lainnya, nang jadi relawan tadi membantu seikhlasnya, kanat lahu ajr hajatin mabrurah, adalah baginya mendapatkan pahala seperti haji nang mabrur. Haji nang mabrur ini masya Allah kada gampang Bapak sekalian. Haji yang diterima oleh Allah kan ada dua, ada haji mardud, ada haji mabrur, ada haji yang ditolak, ada haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada gampang. Syarat-syaratnya ONH-nya, ongkos naik hajinya nang halal. Kemudian beilmu, manasik-manasik haji dipelajari. Kalau tolak haji kada beilmu berbahaya juga. Kain ihram aja belum selesai dipacul lagi. Sekalinya kalau laki bini, nah makanya batal hajinya, wajib mengulang di tahun depan, ya kah? Kenapa? Sebab karena pelaksana ibadah haji belum selesai, sudah kada bisa menahan hawa nafsunya. Belum lagi rafasa wala fusuqa wala jidal. Rafas artinya bicara-bicara jorok, dan melakukan kapasikan. Apakah misalnya telanjang kami misalnya di kamar mandi sorangan, nyanyi kami misalnya, atau misalnya juga jidal, bermusuhan, kadang-kadang, apakah berebut makan kah misalnya di hotel. Nah itu bisa jadi menyebabkan haji yang tidak mabrur. Syarat untuk mendapatkan haji yang mabrur itu berat. Maka ada orang yang di sini disebutkan oleh Rasulullah SAW berpagi-pagi hari dengan berniat menolong saudaranya yang teraniaya dan melayani keperluan orang muslim lainnya, itu bagaikan mendapatkan pahala haji yang mabrur. Masya Allah, sulit mendapatkan itu, tapi ternyata orang ini dengan hati yang ikhlas menolong saudaranya yang teraniaya, membantu, artinya jadi pelayannya, jadi khaddamnya, menolongi saudara-saudaranya, nang jadi relawan tadi. Jadi relawan kada bisi apa-apa, tapi dia dengan tenaganya sukarela membantu meringankan beban saudara-saudaranya. Ahabbul ibad kata Rasulullah illallah taala anfa'un nas linnas, sepaling hamba yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah manusia yang berguna terhadap manusia lainnya, bermanfaat. Ini dasar peduli ya. Kalau peduli artinya sini ini kadakawa melihat orang menganu tangannya lakas dan membantu. Wa abdul amal idza khalusun ala qalbil mu'min yatrau anhu ju'an aw yakshifu anhu karban aw yaqdilu dainan wa khaslat aw yaqdilahu dainan. Kata Rasulullah, sepaling afdal amal itu adalah menggembirakan hati orang yang beriman. Bagaimana cara menggembirakan hati orang yang beriman? Yaitu artinya menghindarkan dari kelaparan, menghindarkan dari rasa kesusahannya. Nah, inya sedang kelaparan, sedang ditimpa musibah, diringankan kedukacitaannya, diberikan apa semangat hidupnya, atau membayarkan hutang-hutangnya. Nah ini yang diamal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Melangi orang garing ya, kalau misalnya idah kalau surur menjenguk orang sakit, kita hibur siden pian nih bah ringan aja penyakit pian nih ya. Kalau artinya paling 2-3 hari insya Allah sembuh, Allah angkat penyakit pian. Jangan jujur benar,
pian nibah iya am sudah. Ini sama penyakit arwah nini ulun kada lawas pian mati. Nah itu ngarannya menyakiti hati orang, kasihan orang takajut-kajut, tak ibar semangka orang kasihan. Nah itu kasihan. Nah ada dua perkara yang paling jahat kata Rasulullah yang tidak ada tandingannya. Yang pertama asyirku billah, yang kedua wadurru bil muslimin. Pertama syirik kepada Allah, apakah itu syirik yang jali atau syirik khafi, syirik yang nyata atau syirik yang tersembunyi di dalam hati. Itu berbahaya. Amal yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada tandingannya yaitu mempersekutukan Allah. Yang kedua memudaratkan atau membahayakan orang-orang lain. Orang lain masa terancam. Bilanya ada inya tuh hingga kehilangan ayam ya misalnya. Bilanya kada ada aman aja ayam di kampung itu berarti kan ada indikasi toh, ada indikasi. Artinya keberadaannya mencelakakan orang lain. Nauzubillah summa na'udzu. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaatnya untuk kita baratan, wabil khusus kepada diri pribadi ulun. Jika di dalam penyampaian ada salah khilaf, ampun maaf tahal minta ridha lawan pian baratan. Alhazin ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وفعنا يا كريم وفعنا يا رحيم وفعنا الرحيم وفعنا يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تذهب بركات علومهم عن الراحمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب. اللهم عافنا من بلائك والطف بنا في قضائك وأوزنا شكر نعمائك وهب لنا ما وهبت لأوليائك واجعل خير أيامنا وسعد أيام لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات